Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chers élèves, on va continuer notre série de révision Comment réussir son devoir en SVT en répondant cette fois aux questions suivantes. Expliquer et proposer des hypothèses, c'est-à-dire comment on fait l'explication et comment on fait la proposition des hypothèses. Commençons par l'explication. Qu'est-ce que ça veut dire l'explication? C'est la partie la plus délicate dans un exercice de SVT et consiste à expliquer un phénomène. هي الجزء الأسهل في تمرين تاع علوم حياة الأرض. شنو هو المغزى منها؟ هو شرح وتفسير ظاهرة علمية. بحالاش؟ غادي نشوفوا كيفاش. يعني هنا اش نديرو expliquer un phénomène. علاش نحتاجو لي كوز اي لي كونسيكونس، الاسباب اللي خلاو يكونوا عندنا هادوك النتائج، تنفسروا كيفاش هادوك لي كوز عطاونا هادوك النتائج. صافي. En répondant à la question suivante, comment, كيفاش, كيف, quoi, pourquoi, c'est-à-dire اللغة العربية لماذا. صافي. Comment et pourquoi. Et notre information في l'explication اش نديرو؟ En utilisant intelligemment les données des documents et les données du cours. نستعملوا بذكاء وتنوظفوا بذكاء المعطيات ديال الوثائق ومعطيات ديال الدرس، nos connaissances، المعارف ديالنا على حسب السؤال. صافي. شنو هي لا كيسيون تلقاو تطرح لنا بزاف في l'explication. En vous basant sur les données du doc et vos connaissances, explique ou la montrer. صافي. طب العربية تلقاو فسر ولا وضح ولا بين. هادشي اللي تلقاو. وهنا لي كيسيون راه ممكن نلقاو غير en vous basant sur les données du doc ولا هادو بجوج les données du doc et vos connaissances. صافي. Yalla. Passons maintenant un exemple. Voilà cet exercice. Voilà la question suivante. En vous basant sur le document 3 هذا. هنا كاينين غير le document 3 ما كاينش vos connaissances. هنا نعتمدوا غير على هادشي. Expliquez le mécanisme de la synthèse d'ATP au niveau de la membrane interne de la mitochondrie dans le cas normal. في هاد الحالة هادي. Le cas normal هي هادي خدامة. هاد الكومبلكس ان تاع لاشين ريسبيراتوار خدام. صافي نقول لك الشيء اللي كاين هنايا، تنقولو بواحد الطريقه بسيطه، عباره غير على عوارض بلا ما نبقاو نكثروا على روسنا. صافي. واحد الحاجه اخرى، شتي هاد ليكزيرسيس واحد النسبه تاع 95% تقدر تلقاو في هاد ليكزام هذا، حيت لاشين ريسبيراتوار تطحط بزاف وضروري تكون مرفوقه بهاد لا كيسيون تاع اكسبليك. الله يرضي عليكم راجعوا مزيان هاد لاشين ريسبيراتوار. ها ليكسبليكاسيون تنبداو من هنا. اوكسيداسيون تاع لي ترانسبورتور دي الكترون اللي هما ولا ري اوكسيداسيون تاع NADH+ F ADH2. flux des électrons dans la chaîne respiratoire. هنا تيمشي. pompage des protons H+ vers l'espace intermembranaire. كلشي عندنا في الدوكيمون، كلشي. من بعد تتكون لينا gradient de proton H+, retour des protons H+ de l'espace intermembranaire vers la matrice à travers les sphères pédonculées. synthèse de l'ATP. هادشي قريناه في الكور وكاين في الدوكيمون. يعني هنا خاصك تكون قاري الكور وفاهم هادي مزيان باش ما يقول لك الدوكيمون غادي تبدا تكتب فيها بكل سهوله. يلا باسون ا نوتر اكزومبل. هنا قال لك en vous basant sur vos connaissances et les données précédentes. هذا واحد ليكزيرسيس انا زدت منه غير لا كيسيون. expliquer l'impact de l'entraînement dans les zones de haute altitude sur le rendement physique des athlètes. هنا كاينه vos connaissances الدرجه الاولى. عاده les données précédentes داكشي اللي شفنا قبل. هنا entraînement dans les régions de haute altitude. هنا الله يرضي عليكم عندنا augmentation du nombre de globules rouges et de la quantité d'hémoglobine. هنا اش قلنا؟ en utilisant intelligemment les données تاع الدوك والكور. مثلا هذا هو من بين لي دوني بريسيدونت.
كاين اللي غادي يمشي غادي يدير اوغمونطاسيون دو نومبر تاع الجلوبيل روج الجلوبيل بلون والهيموغلوبين. هنا هذا ما يتسماش استعمل الوثائق بذكاء، هذا استعملهم بسذاجه. واش حنا عارفين الجلوبيل بلون عندها شي دور في لي فوا ميتابوليك؟ لا، هاد الهيموغلوبين عاطيه لنا في الغومارك نوتي بيان، والجلوبيل روج راه ديجا عارفينهم حنا تينقلوا لينا الاكسجين، والجلوبيل بلون عندهم دور في المناعه، ما غاديش ندخلوه في هذا التمرين. هذاك الشيء علاش تنقول لكم خاصكم تعودوا تستعملوا الوثائق بذكاء انت سيرتو في ليكسبليكاسيون. تنقولوا غير augmentation du nombre des globules rouges et de la quantité d'hémoglobine, approvisionnement des cellules avec une quantité importante d'eau, يعني تولي توصلها الأكسجين مزيان، activation de la chaîne respiratoire et production des quantités importantes d'ATP au niveau des cellules musculaires. ولكن عندنا l'ATP كتير، اش غادي يوقع لنا؟ l'amélioration du rendement physique des athlètes. صافي. à éviter. Il est très important هذا لو بوين هذا عاوتاني، هو بعض المرات في لي كيسيون تيقول لك اون فو بازون سور لو دوكيمون اكسبليك. قال لك هنا سور لو دوكيمون، وكاين شي ناس الله يسمح لهم واش يمشيو تيديروا ليكسبليكاسيون ا بارتير دو لور كونيسونس، تيمشيو نيشان المعارف ديالهم وتيخلي الدوكيمون. بعض المرات ومن تيمشي للمعارف تيبدا يتقيا داكشي كامل واللي مدخل راسو متقل عليه تقيه لهم وتحطوا لهم تماك. لا لا لا، الا قال لك اون فو بازون سور لو دوكيمون اعتمد غير على الدوكيمون واكسبليك، دار معاك بات المزيان ونقص عليك بزاف. صافي، حنا سالينا دابا ليكسبليكاسيون، اون فا باسي او زيبوتيز. الفرضيات. شنو هي الفرضيه؟ الفرضيه une hypothèse scientifique c'est la réponse provisoire à une question bien précise. هي واحد الاجابه على واحد الاجابه لحظيه وهذيك الساعه à une question bien précise، لواحد السؤال تعطيو واحد الاجابه من عندنا هذيك الساعه بروفيزوار، يعني غير دائمه، مؤقته. بروفيزوار مؤقته. علاش باقي ما تاكدناش؟ تنعطيو غير على حسب المعطيات اللي عندنا، تنقترحوا واحد الاجابه. اون اكسبليكاسيون ولا واحد التفسير كوم دوا فيريفي، اللي خاصنا نعاودو نتاكدوا منه، نديروا ليه عمليه التمحيص، لا فيريفيكاسيون. صافي. اش خاصها تكون؟ ريزونابل اي لوجيك، عقلانيه ولوجيك، سيتادير عندها واحد لا غولاسيون افيك لو سوجي. ماشي انت عندك ايبوتيز في يونيتي 1 تمشي تعطي عندك الكيستيون في يونيتي 1 تمشي تفترض واحد الفرضيه عندها علاقه باش بلا دي ان بلا انفورماسيون جينيتيك، هذا لا يقبله العقل. باغ اكزومبل هاد ليكزيرسيس تاع 2019 اش قال لك؟ اون فو بازون سور لو دوكيمون 1 et 2 هذا وهذا، proposer une hypothèse pour expliquer la relation entre l'altitude ارتفاع et la baisse de rendement physique des athlètes du marathon. حنا اش عندنا؟ شوف، قد ما زاد الارتفاع تزيد الريكورد، يعني تينقص اش؟ المجهود العضلي. يعني داكشي اللي كان بيدير عندنا نفس المسافه ولكن في ارتفاع مختلف، وملي تنختلفوا في الارتفاع كل ما زاد الارتفاع اش يوقع؟ الريكورد تيطلع. يعني تيوليو تنديروا مجهود بدني تيولي عندنا المجهود البدني تيقل. يعني شي حاجه اللي كنا تنديروها في ساعه لكن عيانين غادي نديروها في ساعه وربع. هكاك تيوقع لهاد لي زاتليت بحال هنا ملي تيكون في واحد الارتفاع تاع 29 تيدير لينا واحد المجهود بدني في ساعتين و10 دقائق تيكمل هذيك المسافه تاع الماراثون. اما ملي تنطلعوا لواحد الارتفاع تولي داير ساعتين و26، يعني المجهود البدني هنا ماشي هو اللي هنا، هذا ضعيف على هذا. عندنا الدوكيمون 2 تا هو تيزيد يعطينا واحد المعلومه. اشنا هي؟ قد ما كان الارتفاع كبير، مثلا هنا شوفوا معايا نيفو دو لا مير، وهنا نيفو دو ليفيرست اعلى قمه جبليه في الهيمالايا. المهم هنا في ليفيرست كيكون دو اشنا هي دو لا كونتيتي دو ديليفري او سيلول او نيفو دو ليفيرست، لا قارناها مع لا كونتيتي تاع الاكسجين ديليفري او سيلول او نيفو دو لا مير. اش غادي نلقاو هنا؟ هنا واحد راه مضروب لها جوج على شي 4 المرات، يعني هنا تكون فابل لا كونتيتي تاع الاكسجين اللي توصل لينا للخلايا تكون فابل. هنا خصنا نجمعوا كاع هاد المعلومات، الارتفاع مع لا بيس تاع الغوندومون فيزيك مع لا كونتيتي مع لا بيس تاع لا كونتيتي دوكسيجين توصل لينا للخلايا في
الارتفاعات اش غادي نقولوا في المرتفعات اش غادي نقولوا هنا قالك في التصحيح accepter toute hypothèse كاع لي زيبوتيز reliant la baisse de rendement physique des athlètes نقص في المجهود البدني تاع العدائين avec مع la diminution de la pression partielle de E2 نقص الضغط الجزيئي تاع O2 و l'augmentation تاع l'altitude. مثلا هنا قد ما كان عندنا ارتفاع كبير مثلا شتي ليفيرست تيكون الضغط الجزيئي تاع الاكسجين تيكون قليل، ولا كان قليل ما تيوصلش للخلايا بزاف، العكس الا كان عندنا الارتفاع ضعيف تيكون هو كبير والاكسجين تيوصل للخلايا بشكل كبير. صافي يعني ليبوتيز ممكن نقولوا dans les hautes altitudes مثلا في ايفرست la quantité de E2 délivrée aux cellules est insuffisante قليله بزاف ce qui provoque la baisse du rendement physique des athlètes. بكل بساطة صافي هذه هي ليبوتيز، وضروري تلقاو الأغلبية تلقاو واحد لا كيسيون تتبع لينا ليبوتيز اشنا هي vérifier votre hypothèse. نعاود نقول لكم المراحل تاع ليبوتيز هي انها خاصها تكون لوجيك وريزونابل، وما يمكنش مادام انت انك قاري الكور وخدم تمارين بزاف ضروري ما تعطي واحد ليبوتيز اللي تقريبا صحيحه بواحد النسبه كبيره، حيت الفرضيه تقبل الصح من الخطا، ولكن انت تبارك الله مادام عندك واحد الباك جراوند، عندك واحد المكتسبات، واحد البريغوكي مكتسبات قبليه زوينين، يعني بالسهوله غادي دير واحد الفرضيه اللي غتكون واحد 99% صحيحه. Merci pour votre attention et à la séance prochaine, Inch'Allah. Et à la séance prochaine.